السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هل تعلم انه مشروب او الادوية اللي على شكل شراب لعلاج السعلة او القحة الناشفة فيش منها فايدة؟ كلام غريب صح؟ اياك انت تتوقع انه في علاج مباشر شراب، انه قحتك ناشفة ولا مش ناشفة له علاج مباشر. كل هاي الادوية ممكن تكون تلطيفية ولا تعتبر علاج. طب كيف احنا عندنا سعلة، عندنا قحة مثلا ناشفة، وعاد كيف بدنا نطيب؟ السعلة بشكل عام أو القحة بشكل عام هي ليست مرض، هي عرض لسبب ما. إما عندك حساسية صابتك سعلة، أو عندك التهاب قصبات صابتك سعلة، أو في بعضهم يكون عنده التهاب اللوزتين بصيبه سعلة. إذن الفكرة بالموضوع لازم نعالج السبب اللي سبب لنا السعلة. يعني حساسية نعطيه علاج للحساسية، بالتالي السعلة اللي راح تروح. وأدوية السعلة الموجودة عندها هي تمثل 5 لا تتعدى 10% من العلاج. إحنا بنعطيها كشغلة مساعدة، ممكن تعمل على ترطيب الحلق، ممكن تعمل على مساعدة توسيع القصبات، ولكن هي لا تعتبر علاج، ولكن إنما يعتبر مساعد للعلاج الأساسي اللي بسببه صارت السعلة. ألف سلامة.